أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه، سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. سبحان الله سبحان الله. इसमें आवाज डालो भाई. وكفى بالله حسيبا. माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत अच्छा. सुभान अल्लाह. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. حياك الله حياك الله حياك الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ما شاء الله ما شاء الله. وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون. ما شاء الله ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات
سبحان الله سبحان الله. وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله. الله أكبر. سبحان الله. لا إله إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله. والله أكبر ولله الحمد. سبحان الله. ولله الحمد. لا إله إلا الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. बहुत अच्छा. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله